الناس كانوا بيظنوا انا شويه اهبل ولكن كنت بحلم وكان عندي ديما امل. نمت في الارض في الريستورانات في الكوزينه يعني كنت سرفايفل يعني كنت رايح ما معك ولا شيء. احكي لي على الف ليله وليله على ننجى بنت الغولة وعلى وليد السلطان. بليدي غاغا انقلبت الحياه ومن بعد ليدي غاغا عملت المئات الهيتس العالميه. شو رايك؟ رائع. را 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 روما روما ما غاغا اولالا. ما كنتش متوقعة انه حيكون بهذه الطريقة يعني فني وعائلي في نفس الوقت. اشوف وشك بخير انا تقريبا نسيت ومفرقاك من كتير. طب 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 عندها بتكتب اغانيها ميلوديز تبع كل اغنية 100% perfect.